السلام عليكم. اليوم بغينا نهضروا على واحد الموضوع اللي ضر بزاف ديال الناس اللي حضروا ليه، وخصوصا الناس اللي قراب لهذا السيد هذا، وخصوصا والديه. الله يرحم هذا الدري اللي توفاه ومرتو حامله، الله يرحمهم في هذه الليلة ديال الجماعة يا ربي. واحد الدري تقريبا شي 21 سنة والمراة ديالو شي 18 سنة 19 سنة، المهم شباب في عشرينيه، مرتو حامله وقعت ليه accident لانه كان راكب على الدراجة الصينية اللي هي 90 او التانكا، ما عرفناش الدراجة ديالها بالضبط. والغريب في الامر هو صحاب الدراجات النارية ولا من نوع الدراجات التانكا خصوصا و 90 ما كيحترموش القوانين. كيكون الضو الاحمر بنادم كيكسيري مقيدو كابل ديال 5 دراهم ولا 2 دراهم ونص. اللي بغينا نعرفوا حنا بعض الشباب تيكونوا مركبين عفوا والديهم بحال الاب ولا الام، الاغلبية الام، ولا مركب مرتو وهز شي جوج وليدات وبنادم غادي عافط. مالك اخويا مسابق مع بنادم؟ الوقت راه طويلة والعام طويل والحياة طويلة والدنيا زوينه. حافظ على راسك اصاحبي، ما تبقاوش تتزاحموا ما بين الطوموبيلات وتعندوا مع الرموكات، خصوصا الطوبيسات والشاحنات الكبرى. راه الرموك ما تعرفش شنو هي ان شاء الله هو الطوبيس، راه الطوبيس مكتوب فيه التوقف متكرر، وما كاين واحد النوع كاع باش يكملها وتيزيد يفقسك وانت عيد تشوف تيكون غادي مكسيرو تيبي double من اليمين، حتى تيبان ليه الطوبيس عمر على اليمين ووقف ما يتسوقش لك، تدخل فيه تشتت تمشي تنهى حياتك، ما كاينش تمزك لك اصاحبنا. الطوبيس تمشي تسبغ تيدوز عند البوليس ما تيوقع ليه والو، انت تتفرتت تمشي الروضة تقدر تمشي لك عمود الفقري تشلل، تقدر يوقع لك بزاف ديال الحوايج، تندم علاش داك الموتور ركبتي عليه وعلاش شريتي وعلاش فكرتي فيه النهار الاول. لا ملي مركب شي مرة باقي صغيرة واللي باقي صغير يتهلا في راسو، راه باقي الوقت، باقي تعيش واحد الحياة زوينة، ماشي غادي تنهي الحياة ديالك يعطيك الله تعيشها سبحانه وتعالى في الدنيا كتحددها انت في 18 سنة بزاف دراجة صينية اللي لا علاقة لها بالدراجات ال original بحال الياماها، بحال ال trois، بحال السوينغ، بحال الموتر ال original. اما الدراجة النارية اي دراجة نارية بحال السي 90 ولا التانك ولا ديك الشلاضه والطايانغ ودوك داكشي يقولوا. المهم ملي كتفوت 60 كيلومتر في الساعة ولا 70 كيلومتر في الساعة، يعني ملي كتوصل كاع 80 كتولي فيها نص كيلو واخا يكونوا راكبين على 3 places. والهضره ديال عرفنا حنا فاش الله بان 90 في 2011 كانت قتلت النص في مراكش وكاع 10 مشاو في الصواقه كيف تيقولوا، البحر تجي العوامه وبنادم يرد البال. تحياتي للجميع.